قطر وقع هنا في منيا الأهم، طلع من الرصيف، ناس وقعت منه. الحمد لله القطر وقف قبل ما يدخل في بقية القطر اللي كان وقع، ربنا سترها الحمد لله. أعمال الصيانة اللي بيعملوها عند طريق منيا الأهم، القطر وقع منه. مدخل منيا الأهم عند الفدان. الحمد لله ربنا سترها، الحمد لله ربنا سترها.